عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية يا ربي. مرحبا بكم مرة اخرى في قناة جوليا مغربيه. اليوم جيت غادي نحضر لكم les haricots مشرمل بطريقة زوينه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وندوزو على بركة الله المقادير. غادي نحتاجو نص كيلو د les haricots مقطع على هذا الشكل هذا، جوج معالق كبار ديال الربيع مقطع، حبه طماطم محكوكه متوسطه، 3 ديال الفصوص ديال الثوم متوسطين محكوكين، شوية ديال الهريسه، شوية ديال الملحة، نص كاس ديال زيت العود، معلقه مع مراش ديال الكمون صغيرة، معلقه صغيرة عامرة ديال الفلفل الاحمر. ندوزو على بركة الله. ومن بعد ما درنا ال haricots ديالنا في الطنجره غادي نردو دابا باش يتسلق. ودابا ال haricot ديالنا هو تيطيب، نتسناو تيطيب مزيان. ومن بعد ما تسلق ال haricot ديالنا نتسناوه يبرد شوية ونصفيوه وتبعوا معايا. ومن بعد ما برد ال haricot ديالنا دابا غادي نحطوه باش يقطع شوية من الماء على هذا الشكل هذا. ومن بعد ما تسلق لينا ال haricot ديالنا غادي ندوزو لطريقه الشرموله ديالو وتبعوا معايا. غادي نديرو مطيشه محكوكه على هذا الشكل هذا، نضيفو ايضا الربيع مقطع، ونضيفو ايضا زيت العود، فلفله حمراء، كمون، ثومه محكوكه، الهريسه، الحار، ونحركو على الطريقة هذه. نحركوها مزيان على هذا الشكل هذا تتخلط لينا الشرموله ديالنا، فهي تتجي رائعة بالطريقة هذه. ونسيت ما قلتش لكم الملحة حسب الذوق. ونحركو على هذا الشكل هذا حتى تخلط الشرموله ديالنا. ودابا غادي ندوزو باش غادي نديروها فوق البوطه باش تتقلى شوية وتبعوا معايا. ودابا درنا الشرموله فوق البوطه، ومن بعد ما تقلات لينا الشرموله ديالنا دابا غادي نضيفو الهريكو من بعد ما قطع. ودابا غادي نضيفو الهريكو ديالنا على هذا الشكل هذا ونبداو نخلطو ونستمرو في التحريك. فهو تيجي رائع جدا. ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. نستمروا على هذا الشكل حتى تدخل الشرموله في l'haricot. ونستمروا في التحريك ايضا. دابا l'haricot ديالنا راه وجد كما كتشوفوا، المريقه نشفات متقلات ودخلت الشرموله في l'haricot ديالنا. ودابا غادي نطفيو عليه البوطه. ودابا l'haricot ديالنا راه وجد وغادي نحطوه دابا في الغطيه ديالنا. فهو تيجي رائع جدا، نتمنى ايضا ينال الاعجاب ديالكم. وشجعونا ودعمونا ودائما لايك فضلا وليس امرا. دابا غادي نزينوه بالزيتون الاحمر، نسيت ما قلتهاش لكم في الاول، وتبعوا معايا. هو تيجي رائع جدا ومذاق رائع، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم ايضا، وتنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم لينا. هذا هو الشكل النهائي ديال l'haricot ديالنا، فهو تيجي رائع جدا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وتنشكركم بزاف على الدعم ديالكم لينا، وشكرا بزاف بزاف، ودعمونا وزيدوا دعمونا، والى اللقاء في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.